ورا، نرد ورا ال security، كان اغافله وادخل. عم ما يصير، غير تدق بمعاملات تتشفت، ما يصير. مو من زعلان صديقي. واذا صديقك عمي؟ اقول لك هم بدله سلوب، بعدك على هذا السلوب. تشلت بسلوبك وسلوبك، فضني. إيه، يلا اعطيني راتبي. عمي رواتبكم شدوها، شدوها. إيه. شدوها البارحة. الحمد لله. وباكر تاخذوها ان شاء الله. باكر؟ اي ان شاء الله. كل الزين. كان اغدني. اغدك. دائني 80,000. 80؟ اي، انت منك تطلب مني 20. يصير ال 100. 100 راح اخذ 750,000. قالوا 700. 750 مليون الا ربع. عمي ما صايرة، ما صايرة صدق، ها بس بالجرايد بعدها 120. ايش مالك انت غشيم عمي؟ الولد داينك على مود هاي اوف. الفلوس. 80. إيه. بس خاف نتلاقى. لا نتلاقى صدق شذيب، فدوات لعيونك. خايف لا يخمطونك عيني ويابه. شوفي حاضر جو هناك. أمرنا لله، أمرنا. حاضر قلبي، يلا طلع. امرنا لله. اي والله. آية الحمراء، آية الحمراء، آية العزيزة، من وين انت؟ آية العجيبة، من وين انت؟ آية العجيبة. عمي هاي 80,000. رحم الله والديك. بس مو تكذب علي، ترى هذا راتبي، انا بعد ما مستلم. انت من زعلان صديقي. الله يخليك. قل لي عمي، ما تريد 1000 دينار؟ لا ما اريد. ليش؟ نشرب ازوزة انا. هذا ايش بيه؟ نشرب ازوزة انا. اوف، انا ايش ما اشوف، راح انفصل من ورا هذا شلاقه، خليها انفصل من ورا واقعد بالبيت. شلاقه موحان. وين صار هذا؟ شلاقه موحان. هذا على عمك. ابشرك عمي، شدوا راتبك. هلا هلا بالراتب. هلا بيوفي ديونه. اوف كل ديوني. بارك الله فيك. يا 750,000، مليون الا ربع. شلاقه يقبض زنقيل، شلاقه زين. بارك الله اقول لك فيك. ايش كثر تطلبني؟ عمي اطلبك اني 200,000 دينار. اقطع لي 100 ورد لي 650. 650؟ ايه. عمي الراتب بقى على القديم. شو؟ كل 3 اشهر 120,000 دينار بس. لا على وقتك كل 3 شهور. اي عمي عندي سؤال. اسال. عندك دينار؟ شو اسوي؟ اشرب ازز.